المغرب هو هذا. البرازيل والمغرب بجوجهم عندهم 4 ديال النقاط. راقصي السامبا فايتيننا غير بفارق الاهداف بعد هذه الجوله الثانيه، ومن بعد الماتش التاريخي اللي انتصرنا فيه على اسكتلندا ب1-0 في بوسطن. الماتش الجاي والاخير لينا في المجموعات غيكون ضد هايتي، والهدف ديالنا ما بقاش غير التاهل وصافي. الهدف ولا هو الصداره ولا شيء غير الصداره. الصحافه الاسبانيه اليوم نايضه كتهضر على الدراري بهبه كبيره وبزاف ديال الاحترام. صحف عالميه بحال الماركا واس وإل موندو كتبين بالخط العريض باللي المغرب ما بقاش كيتسمى المنتخب المفاجاه، بل ولا فرقه كبيره كتحكم في المباريات وكتقارع الكبار وكتخلع اي منافس في المونديال. الإشادة كاملة بسبب الصلابة ديال الفرقة والتحركات المرعبة ديال إبراهيم دياز وأشرف حكيمي، بلا ما نساو الأداء الكبير ديال الجوهرة إسماعيل السيباري اللي كيتألق مباراة بعد مباراة، وأبهر الصحافة العالمية بالأداء ديالو بعد ما ماركا في مباراتين متتاليتين. إلى جينا للحساب والورقة والقلم، هايتي راها حاليا في المؤخرة بصفر نقطة. يعني نظريا هذا الماتش راه في المتناول وسهل، ولكن في المونديال ما كاينش شي حاجه سميتها فرقه سهله، وحنا عارفين بلي الماتشات ديال الحسم كيتلعبوا على تفاصيل صغيره. الماتش خاصنا ندخلوا ليه بنفس الجديه والقتاليه اللي لعبنا بها ضد البرازيل وضد اسكتلندا، والهدف ماشي غير الرباح ديال 3 النقاط، بل خاصنا نخرجوا بسكور عريض ونسجلوا اكبر عدد ديال الاهداف باش نقطعوا الطريق على البرازيل ونتخاطفوا معاهم على المركز الاول في المجموعه. باغيين ندوزو في المركز الاول باش نتفاداو كاع الحسابات المعقده ونهربوا من المواجهات الصعيبه في الدور الجاي، ومنها نيت نصيفطوا ميساج مرعب لكاع الفرق اللي كتسنى وتعرف باللي الاسود جايين نيشان المنصه التتويج.